هلا والله، شخباركم؟ مثل ما تشوفون الجو كلش حلو وقاعد بالثلج و I'm stuck. هاي اكو هنا حفرة او pothole بال truck، لا يمنى ولا يسرى، لا يطلع لقدام ولا لورا، يفتر بمكانه ال truck. وهسه منتظر يجيني سايق ثاني يطلعني. شلون يعني احنا بهالجو الجميل هذا؟ شوفوا الشوارع كلها ثلج. يلا نشوفكم بعدين. هاي السايق، شوفوا شلون اليارد صارت. طبعا المنظر، انا منتظر هنا. شوفي، لسه ما طونا clear على ما نطلع.